السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت ندير واحد الخبيزات معمرين بالخضر واللحم. واول حاجة غادي نبدا من العجينة هي الاولى. الطحين اللي كتستعملوا الفينو وال force، عندي الخميره وشوية ديال السكر والملحه والماء دافي باش نعجن. بسم الله. غنجمع العجينة بالماء وغندلكها مزيان. كت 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 كت. من بعد ما غسلت الخضرة ونقيتها، دابا غادي نطحن هاد الفلفله والبصله في ال hachoir باش تجينا رقيقه. الفلفله طحنتها غنديرها في هاد الشبكة تقطر. انا ما خصنيش الماء يبقى ليا في الخضرة باش ما تقطعش ليا العجينة ملي تكون كطيب. صافي غنقطع هادشي كله ونطحنو ونرجع معكم. خيزو هاد القرعة غادي نحكهم في الحكاكه هذه الجهة غليظة حكهم طوالين. من بعد ما كملت كلشي في كان دابا غادي نعصرها من الماء. هاد الماء ما خصنيش نديرو، غنعصرها مزيان. البصله وخيزو والقرعه كلشي غادي نعصرو الفلفله وغنزل في الطبسيل. هاد الماء كامل خصني نحيدو منها ما يبقاش فيها. زدت شوية ديال الفلفله حمراء. دابا غندير هذا شوية ديال الصدر ديال الدجاج اولا هذا عندكم او الكفتة هذه نتوما لكم الاختيار. الشحمه ما بغيتش نديرها، كنديرو فيها ولكن دابا ما بغيتش نديرها. عندي شوية ديال الزعتر، هذه القرية عندي شوية ديال الزعتر كنحكو بين يديا. داكشي علاش ما درتش قزبر ومعدنوس، بغيت ندير الزعتر، الملحة وشوية ديال الخرقوم وشوية ديال الفلفل الاسود الابزار والفلفله حمراء. هادشي اللي كندير في العطريه والزيت. دابا غنخلط هادشي مزيان، غنعجنو مزيان حتى يتخلط كلشي. غنعجنو مزيان. العجينة هي خمرات تبارك الله. العجينة انا كنديرها ديما الخبز معمر، ديما كنديرها مطلوقه، ما كنديرهاش قاصحة باش كيجيو خاويين من الداخل. كندير شوية ديال الماء في يدي. غنبدا نقطعهم صغيورين بحال هكا. بحال هكا صغيرة. وغنخليهم حتى يطلقوا راسهم شي شوية، يرتاحوا شي شوية، عاد نبدا نعمرهم. دابا بعد ما طلقوا غنبدا من هاد الاولين، غنطلق العجينة، ولكن هنا ما غنديرش الطحين، وهاد البلاصة هادي غنخليها شي شوية غليظة، غنبدا نحليها من الجناب بحال هكا، وغنجيب شي شوية من الحشوه وغنديرها بحال هكا، ونجمع من هنايا. نجمع بحال هاد الشكل هذا، صافي. ودابا غندير الطحين وغنخليها، غندوز لوحده اخرى نفس العملية نعاودها معكم بحال هكا، كنطلقين من الجناب. ها هي الحشوه منين خلطتها مزيان، ها هي. ديما هاد البلاصة ما نرققهاش، غنخليها، غنبدا نجرهي من الجناب، وغنهز القياس اللي بغيت ندير وغنديرو فوق العجينة، وغنهز من هنايا ونبدا نلصق بحال هكا بحال هكا. من بعد غادي نقرصها بحال هاد الشكل هذا. من بعد ما طلقوا شي شوية غنقرصهم، ونحاول ما نبركش بزاف باش هذيك الحشوه ما تخرجليش مع الجناب. غنبقاو شوية دابا غادي نبدا نطيب. الا درتها تسخن غنطيبهم على العواد. كنبدا نقلبها هكا حتى كتنفخ. هانتوما كي كتنفخ تبارك الله. كما كتشوف انا ساليت خبيزات تبارك الله، جات كمية كبيرة. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما تنسونيش في اللايك والاشتراك، واللي ما مشتركش يشترك. الى فيديو جديد ان شاء الله.